الهدف ديال اي مرأة في هذا الكون هي تبع الراجل في داكشي اللي باغي هو، يعني هي مصممة عاطفيا باش تكون مرؤوسة من شي حد، وهذا شي حد كنقصد به الشخص اللي متعلقة به. هذا الرجولة اللي كندوي عليها واللي كتمناها اي بنت في الشخص اللي ناوي يجي يخطبها، للاسف ما بقاش في المجتمع الحالي بحكم الافلام والمسلسلات التركية بحال المسلسل سامحيني ما كنظنش شي واحد ما عارفش هذا المسلسل. المهم ولاو بزاف ديال الرجال كيحسب ليهم الا لبى كاع الطلبات لديك البنت راه تصعد فيه. بحال واحد النهار شفت البنت اللي قرات معايا نشرات واحد ال post فيه البطل ديال الفيلم toxique ديالو، بصح ما كيخليش لديك البنت اللي معاه الاختيار، يقول لها نوضي لبسي حوايج كنخرجوا دابا، كتقول ليه لا ما فياش، ما فيا اللي يخرج زعما، تيقول لها راه ما سولتكش واش باغا تخرجي، قلت لك نوضي لبسي حوايجك نخرجوا، وفلا يكزي ليها كتنوض. كانت قالت انا باغا شي واحد بحال هذا وهو كيقول لي اللي بغيتي نديرها حبيبه. وملاحظة من بعد سولتها هي اللي عاودت لي عليه، داوي على داك المسلسل. المهم راه اي كل شي واحد فيكم شاف، وانا غادي نحط لكم شي تصويرات هنا. وبهذا كنلاحظوا بلي البنات حاليا ولاو عايشين في واحد التناقض، بحال باغا نعيش مستقلة ونثبت راسي ما محتاجاش الراجل، وهذا راجع بالضبط لهذا الشيء اللي كنقول ما بقاش الحروشيه ديال الراجل. وانا شخصيا والله ما كنلوم البنت اكثر من مشكلتي مع الراجل اللي مخالف مع الطبيعة ديالو، هي القوة والقيادة، وفي نفس الوقت عطيها هي الحرية الاختيار، بقى هو بطبيعته وخليها هي بطبيعتها. هذا message غادي نقولو ليك انت بالضبط، فاش وقع شي مشكل في العلاقة فراه انت اللي محكم كلشي، ديما تحمل المسؤولية الكاملة. الا عرفتي كيفاش تصرف راه والله ما تلقى شي مشكل في العلاقة، يعني حطها في البلاصة اللي هي فيها، حيتاش الا البنت كتلقاها من والو كتجبد لك المشاكل، هذا دليل على انك ما بقيتيش هذاك الراجل اللي تزعطات فيه في الاول. بالاخر كيتشكى علاش خانته. المشكلة الكبيرة هي كتخون واخا هكا كتلقاه باقي مع ملي كتسولو علاش كيقول لك بيناتنا الولاد ما بغيتهمش يتشردوا، ماشي هذا اللي تشدوا وتشلضوا. هذه قصة واقعية وقعت لواحد خونا، كانت خانته مراتو وحصلها ماشي مرة ماشي جوج، وهاكا كيقول لك وراه عندي جوج ولاد، كنظن قال والله ما عقلت بالضبط شحال من ولد قال. المهم ولا هو كيلقى لها الاعذار غير باش تبقى معاه. المعضلة الكبيرة في الاخر هي اللي ولات كطلب منه الطلاق وبالسيف، حيت انا براسي غددني هذيك الوقيته. دابا بزاف منكم كيقول ياك انت قلتي خاصنا نتحملوا المسؤولية ديال كاع داكشي اللي واقع بيناتنا، هي ولكن ماشي لدرجة تخونك وتبقى معاها، اصلا ما حدا وصلت حتى انها تخونك، فهذا كيعني ما بقى ما يتصلح في ديك العلاقة. والموضوع راه متعمق وقدر تحس بيا منتقد مع راسي، ولكن راه هذه هي الحقيقة، وفيديو واحد ما كافيش. داكشي علاش راني موجد واحد الهرم ديال الفيديوهات، غير شد بلاصتك معايا باش عفط على ديك abonner باش تكون انت الاول اللي كتوصل بهم.